Gold، شنو السالفة؟ Gold هنا. اخ، شنو السالفة؟ شنو، ما شايف ذهب بالصحراء؟ مو سالفة ذهب بالصحراء، بس يعني مو على هذا الارتفاع، المفروض جوا كلش. اخ. شنو هاي؟ شوف هذا. شنو هاي؟ مال دول الناس، دول كلش اقوياء، قواويت، عوفهم. شايفه، خلينا نروح لهم. لا، شنو لا، شو تروح لهم؟ والله يقتلونك والقرآن. خلينا نشوفهم، خلينا نشوفهم. يلا نشوفهم، يلا هاي سلم. بس ترى ما معتهم loot هاي، يعني نقدر نلوت. عيب، لازم أكيد. نسلم. مروني، هم ما تسلم. لا، هم صح، عيب. عيب عيب. صحيح. هذه ما هدوم انا. بوياي، شوف راح اطق واحد. شنو هاي، سيطرة؟ والله شوف، شنو هاي ال bow؟ يعطوك اياه؟ ها؟ ذاتك تاخذه من فوق، شنو هذا إيه. ال bow؟ لا. يفيد والله. يقتلون؟ يقتلون. مرتضى، مرتضى راح اموت. ويا مرتضى، افلت مرتضى، افلت مرتضى. قتلت. والله راح اموت. ايش قتلت منهم؟ ماتوا. طقه يموتون والله؟ بسيفي. إيه، والله صدق. بويا، انا مليون طقه طقيتهم ولا صار فيهم شيء. اكو ترى بعد فوق، اكو هذا مالتهم القائد، القائد مالتهم مرتضى، تعالي. وينك؟ اي جت له هذا مالتهم، بس يهدون علي مرتضى، قتلت لا، مو مالتهم طقة. القائد. يعني طقتين ثلاثة هيك. بس راح تقدر صعد تدمجهم. حصلت فوق عندهم صندوق، والله وين؟ شو؟ بعد مرتضى سهم فوق مالتهم، تعال اخذه ولا مدمج. شنو؟ شنو؟ شنو هاي؟ بوق انا اخذته بالصندوق. مالتهم ال bow والله تعبان. ها؟ دخل اخذه مالت هذا. متيت كلاوات. هذا مرتضى. فوق هاي التسهم. شو اسوي بهذا؟ ايش جاباني؟ اسهم؟ هذا يفيد هاك، هاك. والله يفيد. هذا راح اخلي عندي سهم واحد وانا مالت infinity. اخذه لك. مالت تدري مرتضى سهم واحد اقدر اظل 4 مليون سهم عادي على راحتي. حد ما ينكسر مالتي. سلمنا عليهم. شوف مرتضى تدري اكو جوه. بس سلمنا عليهم قتلناهم. اكو جوا iron golem حابسينهم، تدري لو لا؟ حابسين. والله العظيم والله والقرآن. دمجت، والله كذب. بوابة Nether، بوابة Nether. ما مبنية بس هذيك الفوق. يا هيك شلون مساعدة انه واحد يدخل ما ثبت ما جوا شو دمجت. والله ما بيها صندوق ترى. وين اروح بالله؟ شوف الصندوق. باع شلون ركض لها، ركض لها. دوس. اخ. شنو؟ ماكو شي. شنو هذا؟ صندوق chest باعها مال gold. طور بس كلش قوي. Unbreaking protection. باقي يمي. تعال يلا بالله. بس احنا منين اجينا؟ لا مرتضى لا نسيتني هسه. جا جا جا. ذك. تعال. بس كون الكهرباء ما تطفى. لا لا وين احنا نلعب ماينكرافت. تعال. والله شنو هذا؟ شنو هاي؟ انت طقتني. لا ليش ما ترجع لك؟ ايش ترجع لك؟ يعني ليش تجي قبالي يعني؟ مو ولا؟ يلا هاي. شي تجي Rainbow Play؟ ها؟ قتال الغايد. لا والله جاي شو اسمه؟ لعب ماينكرافت. وين هم بعد؟ قدام، بعد قدام، قدام، بعد ويانا طريق. يا رب ما تكسر، يا الله. بعد الله زين. هاي اعذرني. ما أنت البارحة ما فاتح لعبت. بث. ما قدرت العب، كان فاتح بث؟ ايه. اخ، وقت. ساعة احنا نمشي. اخ، المدينة. شنو هي بس؟ مرتضى، جا وقت القارب، خلي قاربك. يلا. شنو اكو مدينة جوا الماي؟ ها؟ وينك؟ شنو موجودة؟ جاي امشي. امشي قبل، قبل، كلش قبل. انت وين تبي تروح؟ انا؟ عادي يلا شكرا. ها؟ بوابة ال End. اي وين تصير؟ شنو؟ وين تلقاها يعني؟ وظل تمشي هاي باع، هاي باع، بس وقف، تعال قبال، تعال يمي. شايف هاي البيضة؟ اللي بيدي؟ تدليك الها يعني، تدليك المكان البوابة. يا هي واقف؟ هاي البيضة. هاي العين. العين، بس مو العين مال Enderman تخبط وياه مال تنبل، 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 تنبل. تنبل ما شو اسوي. تعال، تعال، هذا بي loot كلش قوي، بس دير بالك اكو باع. انا راح انزل قبلك. ها هي؟ خوش. والله مو سالفة loot، ما راح افتح صناديق، مو اكو فد شي، بس تدوس عليه يفجر لك TNT يموتنا اثنيناتنا. والله صدق يعني ناكل خرس. اعرفه هذا، من تقمص. اي بس هاي القناة اعرفها. اي. بس وقف كسره بيها. طقيت؟ طقيت بالغلط ما ادري. شو ما اندمجت؟ طقيتك مو بيدي. بس هو، بس هو، قرية، بس هو. قرية يمها، قرية، قرية. يلا هم نشوفهم القرية نسلم عليهم. هم قرية. لا، ما تقتلهم. لا نسلم عليهم بس. بس تسليم. الله، استشهدت؟ تقريبا. يلا. والله loot. ابو عمي طحت. شنو؟ طحت شقة الموت. ابوي اموت من هيك مسافة والله. power، power. هذا يفيد لل bow مالتك، حتى مالتك بالنسبة لل bow. طحت من مكان ولا smite، إيه؟ اخذ smite. wow حلو. يلا تعال اصعد مرة ثانية. يلا، صعد وياك. ولا صعد، صعد. يلا عادي. اصعد، يلا اصعد. يمه. ما خلينا ناكل، سممنا هذا القواد. لو على البث المباشر. صعب، صعب. تعال، تعال القرية، خلينا نسلم. عفوا، نسلم عليهم. لا، نسلم عليهم. عبالي. والله خطية القريات، خطية والله. أنا ضيج عليهم. يا هو يجيهم والله يسلمهم صدق. ويروح ينام يوم. يقول القرآن والله. هم زومبي يسلمهم، هم هم يعني. يقتلهم. يعني والله ليش؟ صدق خطية. خطية، قهروني. واحنا هسه لا اقصد احنا راح لا، نعمل. نسلم عليهم بس. صح. شنو هاي؟ ترى مرتضى هسه بوم. رايد. لا هذا مرتضى هسه يجون وحوش كلش اقوياء، دير بالك. لين انا قتلنا ذوليك، تدري لو لا؟ شنو يجون؟ شنو؟ باع، طق هذول؟ الجرس. bikers شنو؟ ذوليك نفسهم الكت. شنو هاي؟ هسه يطبون وجو، علينا. ذولي، تعال، تعال. اي ادري. ترى بالقرآن هسه مو يستهدفونا، يقتلونا كلنا. الله، الله، الله. ترى يجون وحوش. والله يدمجون. ادري ايش بيه. هسه هذا اول واحد قتلناهم، بس بعدين يجون دفعه، يجيك واحد فد كبير بقد المطي. عمي شوازانه. اجا واحد، اجا واحد. يلا هسه هذا الاول قتلناه. اي قتلنا المجموعه الاولى. زين قوة زيد هيل يابا. خلينا نطق لهم الجرس. هذا جرس بس الطقه يدخلون البيوت مالتهم. المفروض بس مو وين. هذا يمكن يجا. اي اجا. بعد فوق الشاخط. شوف. اجوا، اجوا، اجوا منا، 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 تعال. وقف، وقف، هدي، هدي، هي. جهاز ما وقفوا يمنا هذا اللي تقولون. الله عندهم طور. لك مرتضى راح اموت. الله. تعال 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 مرتضى، تعال تعال تعال، خلينا ننام بالقرية، تعال خلينا ننام بالقرية، تعال مرتضى. شيء مهتم، خلينا ننام على مود. ما ادري انا شو اسمه. روح باي بيت ثاني. على مود مرتضى، على مود لا ناكل خرا، ترى كلش ناكل خرا اذا هذا نموت نرجع البيت. هاي وين نلقاه؟ هسه غير قعدنا هم الزومبي يموتون خرا. يلا بس بعد اكو، بعد اكو، بعد وينهم؟ وين الباقين؟ اقوى لاعب اريد مرتضى، اقوى لاعب. انا ما ادري هذه. ما تدري ليش قتلت مالهم القائد. القائد يعني ما كانت القائد ما يسوون هيك. لا القائد هناك من قتلناه شنو هم ضاجوا. اخطأ نمر. شنو هاي؟ ها مرتضى هذا الفيلافا. ايه هاي تذكره. iron pickaxe خلي يولي. هسه يجي لك، انت ما شايف الوحش مالتهم الكبير، انا شايفه بس شايفه بفيديو ما شايفه بالحقيقة. والله زين تونس. اوه اجى المطي، اجى المطي مالتهم مرتضى. وينه؟ تعال. اوه شنو هاي؟ ترى قوي دمج. جاي يتحرك وياك. اقتل اقتله. اخ قتلت، طقيتك بالغلط. شنو هاي؟ ها صرت السبع مالتهم لين قتلته. انت؟ السبع مالتهم ضاع، قاموا يذبون العاب نارية. مو احنا قتلناه صرنا الاسباع مالتهم. هسه اتوقع هذا المقايضة. اخ اي شيء هذا شيء اشتريه منهم هاي عادي، مو ببلاش بس شوية ارخص يصير. اي تخفيضات. اقوى لاعب اريد. والله خوش ترى. يلا صح نقصت هاي هي. شوف قاموا يحبوني والقرآن. تعال خلينا نسلفهم ولا عفوا نسلفهم. لا لا شو نسلف بعد، شو تريد منهم؟ سلفناهم واحنا جاي نقتل بيهم ذول، ايش سلفناهم؟ طيب بعد شو تريد؟ لا مرتضى كمل طريقنا ولا لا؟ انت شو تقول؟ تعال. كنت مطوخ هاي. هذه يلا شوف. انت وين؟ يلا. انا هذا. تعال بس وقف، احنا منين جينا؟ لك لا مرتضى لا، احنا جينا من ال temple. اي من ال temple منين؟ شلون؟ لا اي منك منك على ذيك. تعال تعال الحق. شلون فوق؟ صرنا الاسبوع. وينك؟ وحصلت 6 XP، انت جيت موجود. 11. تعالي تعالي. عندك ايش قد؟ عندي 15 يمكن. والله جيب جيب. عندي 5 انا. لا خيولي خيولي ما احتاج. شوف مرتضى هاي القائد من قتلته باع شطاني؟ هاي شطاني اياها. شنو؟ هي هاي من تقتل القائد مالته، مو هاي مالته الشارة. الراية. الراية مالته. إيه. تعال تعال خلينا نرجع بعد نكمل طريقنا، خو ما نلقى بعد هذا شيء ثاني، اما نروح نسلم، اقصد نسلم. ايه. تدري ماينكرافت فيها محتوى احسن؟ يعني ممكن، بس ونسى اكثر، والقرآن هسه انا متونس اكثر من العاب رينبو. والله خليها هسه هاي ارميها. وين؟ تعديناها مرتضى، تعديناها. هاي يعني هاي يعني قريبة كلش. بعد مرة ثانية من انا بعد. ها تذكرت هاي السوالف هاي من تشمرها هاي، اتذكرها. ايه اتذكرها. بعد اللي قدام همينا من هنا. يا رب ما تكسر يا رب. يا الله شنو من هذا؟ بعد امشي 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 قدام هنا، يمكن حتى تزرين يمكن هنا. بطن هذا الكهف. هنا يم القارب، بس احنا نمشي. كنا يم التمبل، لو احنا كنا يم القارب ما ادري. شنو شو يقول تعال نمشي من هنا. يلا امشي والله امشي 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 امشي. للقرية يودانا. انكسرت يا الله. حظ زبالة. شيلي قدام هيك. ليش تعطيكهم خطية؟ تعال تعال. تدري بثوثك هواء على شو اسمه كبرات؟ اخ تعديناها، هاي لقيناها. هسه بعد بس على مود يطلع المكان الاصلي. هاي جاي رجعنا. هاي بعد يعني بالقرية فيت. والله لا اجيبها تقريبا بالقرية. بعد هيك هنا، هاي هنا جواني فيت. هاي كسر ذي جو. اوقف عندي هذا كرك. سوي كرك، سوي كرك، هم اسويه. okay ما احتاج. ليش ما تحتاج؟ هسه غير نفنش. يلا كيف؟ يلا كشف. اشتغل عندك؟ خلف. wow لا وخر هاك يلا روحي من استوى والله بغلط. لا بس وخر بس وخر بس وخر. شلون؟ اقمز وخلي بلوكه، خلي بلوكه. يلا بس وقف. اقمز بعد، خلي بلوكه. ما يحتاج. يلا روح من الجهة الثانية، خليني احفر لك من هنا. يلا احفر على جهتي، احفر على جهتي. شنو احفر على جهتي؟ انا تحفر شنو ما اشتغل. بس ترى هاي مخاطرة، تدري يمكن نطيح على لافا؟ ما ندري. احنا والله ملكلك. شوف مرتضى كسر مخه، شوف كل شي ماكو وانزل جوا. شلون؟ هيك جالس مع صوتهم ذولي هسه قريبة كلش. اكل اكل. عندك فحم؟ لا. صدق؟ شموع يعني اقصد. عندي. اي هم انا ما عندي انا. عندك هدية 16. هناك فحم كان موجود. لا اي يعني قربنا. وصلنا لذني. ترى مرتضى احنا قريبين، فدير بالك هاي المنطقة بيها لافا. دير بالك، فانا ما علي اذا اطيح على لافا. قلت لك. ربك. والله. انا ما احب هاي الخيانات. ايش علي؟ ما خاينك. وخر وخر اهو هم صارت نفس المشكلة. انت اهو استغفر الله. استغفر الله. بلوكه. اوقف. اقمز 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 انت ايش علي؟ اهو يلا يلا. وخر وخر. بس انا احاول اسمع الصوت. شوف خليني اخلي bucket الماي بيدي، خاف اي شي يصير هاي قبل. اي شي يصير قبل هاي ال bucket. لا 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 بس وقف وقف. حويش حويش. شك ها هذا المشروب اعطيتك اياه مو؟ بالصندوق خذيته. يلا خلينا نخلي الصندوق بعد ياي زلمه. خلينا عمود الشربه، خاف تطيح على لافا هاي قبل. كيف هو يطول؟ يطول 8 دقائق. ها اعطيك اياه؟ انت عندك اشرب اشرب بس اشرب بس اشرب. اوقف هم صدق قاعد اخذ اشياء زايده ذني. لا بس تعوف هسه بعد مرتضى. لا بعدين هناك لافا نذب بيها الغراض. لا ذن حتى السرج هاي حصلت. يلا عندك هذا، عندك خشب ولا؟ شربت. يلا عندك خشب؟ خشب ايه. يلا تعطيني. زين عندك. سوي crafting table ارجع اسويها. عندي هواي اشياء زايده كلش في طاويه. ارجع اسوي الصندوق مرة ثانية، راح ارجع اسوي، تدري لو لا؟ فاحسن. ما يحتاج، بس ما يحتاج نكسرها. يلا مرتضى، هسه بعد تكسر الديجا على راحتك، بعد شو تريد تسوي؟ لا ليش؟ اهو ما طاقة. وصلنا له. اي باع هاي. الله. feet. وينها بس هي؟ هسه ظل دور عليها مرتضى، لان هي ترى هم يعني. إيه شاهد. اتذكر هذا، يمكن اتذكر ذكريات. هاي مكتبة هو. مكتبة ترى، اكو مكتبة. وين المكتبة؟ وين المكتبة؟ اكو مكتبة. جاي المكتبة؟ فين جيش المكتبة؟ والله صناديق ايش فيها؟ حلوة، تفاح زربة. تفاح مرة ثانية. بس نلقى سجن حتى، تدري ولا لا؟ شلون؟ نلقى سجن. تقول راح نلقى لو نلقى لو لقيت؟ لا راح نلقى سجن، بعدها ما لقينا. نلقى سجن وخمسة. اخذ هاي المكتبة مرتضى، مكتبة feet هاي، اخذ الكتب فيها. هذا الشبكات العنكبوت بسيف يتكسر، تعرف. وياي شنو؟ ايش لقيت؟ وياي ايش لقيت؟ تطويرات كلش قوية كلش. والله العظيم. شنو نسوي هنا؟ هسه انا هسه اعرف شنو نسوي هنا التطويرات، اتوقع بسيف. وين؟ يلا حسين ماكو وقت. راح ادور. ليش ماكو؟ يعني ليش تأخر واحد؟ هسه انا جاي ادور عليها. هسه ادور عليها، متى ادور؟ كان هم وين القاها؟ هم اثنين لازم يعني نشتغل سوية. انا جيتك مدري ليش. لا ما لقيت شيء. بس ما لقيت كلش. ارجع اصعد ارجع. لا انا قريب اتوقع. شوف راح اروح اصعد فوق انا اكثر والله، وانت تدور من الطابق الجو. لا راح ادور وياك. راح تطب ال End. ها؟ حد يهم خبر مبين. ما من هذا؟ شفته diamond، تعال. والله diamond والله. وينك وينك؟ بوي جيبه مالتي والله هواي. كني يجي وخر هذا خوش diamond. اوه الله هذا كثير 6 والله والله. يلا نستفاد منها بعدين. وين السرج خذته؟ طب inventory متروس. والله هاي ما السرج. يلا حتى انا متروس هسه بعدين اللافا بنحصلها. تعال سوينا انا غير اريد اعرف. شوف باع من تسمع صوت لافا روح لها. شلون؟ من تسمع صوت لافا روح لها لانه ماكو لافا بس. Creeper. شنو وينها؟ شنو السالفة؟ وين رايحين احنا؟ جوا يعني ماكو مكان ثاني. هاي انت مخلين غير؟ شنو؟ ال torch. هاي شو يسمونها؟ انت البيض. جيب. وين راحت؟ هي. لا تقول لي رميتها. وين راحت هي؟ انت ما ماخذ انا. راحت يلا. فين راح؟ جاك بيض طق على الزومبي. قتلته رجعت شوف والله بال inventory، اخاف بال inventory. لا موجود. Gold شو اسوي؟ مين الزومبي اصلا؟ هاي لا بس مو هي. راح اخلصها كذا؟ لا انت مو ضميت بالصندوق؟ لا مصطفى لا. الصندوق بس انا وايد عرفني. ويا ناس من وراك. وينها وينها؟ شنو اضرار؟ الله الاحد. وينها مصطفى؟ شنو هاي الاضرار؟ ارمي واحدة اتاكد. انا ودي خليها فيه يعني شنو تروح؟ بس والله يمكن تختفي. انا راح ارمي هنا واحدة. انا ايش قد عندي 10. انت مو قلت عندك؟ وين راح؟ فوق صعدت فوق شوي. هيك هناك عادي جد حاول تصعد فوق. هذا الصوت. فوق شوي. صعدت فوق. هي راحت على مكانها؟ راحت على المكان، هي تطلع على المكان فيه. ايه ها. انا هذا الطالب. وينها؟ شنو الاضراط هذا؟ دور فدن تعال. رجعت للمكان البداية. لقيت. Gold وخرا. ها؟ ما لقيت. ليش تخليه يتفجر؟ انا ورا. من المكان اللي جينا. تقريبا المكتب والله راح اروح المكتب. Diamond والله لقيت diamond. القرآن جاي اكسر هنا لقيت diamond. Wow مليون وحدة. بعد اكو هاي 6 لحد الان. وخر 6 جيت لقيت 6 انا عندي. لا 6. Wow هسه اسوي بيها دروع. يلا حسين شنو؟ شنو؟ صار لنا قد نلعب ساعتين؟ احسن. هسه وين؟ هسه احنا صار ب40. دائما بالراحة. هذا اسوي لوجو جديد، هذا حمض عندي. هو بس ابيض ومكسب. شو اسوي لك؟ حط لك صورة هيك شو اسمه؟ اي نفسي حطني. تدري اسوي مال فيسبوك اخلي صورتي واكتب مكسب. عادي. مرتضى. الله. خرب والقران قمزت. شنو هذا الصوت؟ واحد جاي يرمي برا. اخ القران قمزت، والقران والله قمزت. واحد جاي يرمي برا. خلينا نشوف. هسه شنو وينها مرتضى؟ شو ما تدور زين. خل نشوف هذا يعني المنطقة اللي تشوفها شو يسمونها، افتح ابواب سوي لك شيء يعني حتى نرجع حتى نرجع نفس الاماكن. ادري هي ما ادري شنو وين ما موجودة بين سوي لك هيك شغلات. ما كان جاي القاها. اي Enderman لقيت، يا رب قلت لي طلع لي العين. تعال لقيت spawner. وينك؟ no وينك تو؟ هاي لقيتها easy والله؟ والله. وين لقيتها؟ تعالي. ها ما اسمه spawner مال هذا الحشرة هاي. silverfish silverfish. جاي رسم. هذا صوتها جاي اسمعه. هاي عبالي صوت ابراهيم ابو يمي. خلصت انا بكيته. دير بالك. كسرك. والقرآن بالضبط مرتضى. والقرآن بالضبط. مبارك. قول لا. لا مو بالضبط. بعد وحدة والقرآن بعد لازم لنا وحدة. مرتضى. انت جدي؟ ما لقيت Enderman. زين شلون؟ لقيت Enderman انا بس وينه؟ انت قاعد تحفظ مكانها؟ شلون؟ ما ادري طبيت بمكان جديد اول مرة انا ندخله. تدري احنا رحنا لكل مكان الا هذا؟ رحنا لكل المناطق. شوف مرتضى راح اصور لك احداثيات، اروح للبيت، اروح لبوابة ال Nether، اروح اكسر واتي. واذا كلش يعني صارت مشكلة تلقى بالبث، ارجع بالبث وشوف. ما صورت في تليفوني. بس والله ترى صدق يعني شلون. تعال تعال هذا الصندوق خليه هنا. ايش تحتاج خليه غرابة مو ولا زايد ما عندي شيء. بس هواي سوى اشياء قبل. هذا بالبوك مالتهم حتى ايرون جاي هذا. هذا مالتهم مرتضى، ده البيت مالتهم. لا مالتهم يسمونه، لا مال الصورة مالتهم هاي الراية هذوليك والله. اي هذا بس عايش. صار 12 ورا، صار 12 ايش قد؟ صار 12 7 2 سالب 7 8 3. يلا بالبيت خفت والقران لا يرسمني الجوال، ما ترى بس ترسم الجوال باب قبل اموت يعني. هذا اطيح وغراضي كلها تروح. يا الله يا الله، اللهم صل على. رحت لل Nether. وين سيفي؟ مرتضى وين سيفي؟ رحت لل Nether، تجيبني وياك؟ لا لا بس عوف، بس انا وين سيفي؟ ذبيته وما ادري وين راح. لا وربك هذا ذبيته باللافا. شنو ذبيته من اللافا؟ خاف ذبيته باللافا. لا يا باللافا، هو بال Nether اصلا كل شيء ماكو كان. مرتضى سيفك الثاني. ها؟ سيفك الثاني موجود بذاك الصندوق؟ موجود، اي موجود. عندك مالتك يعني ال inventory لو عمود اسحبك يمي؟ اي موجود. والله. بال inventory متأكد؟ لا مو بال inventory، اوقف. جيبه. إذا جيبه؟ جيبه، حطه بال inventory على مود اخذه لي. يلا. يلا. ما ادري وين اختفى سيفي، شو الاغراض؟ شفت شلون طلع صار من صار من فايدة. هسه شنو اخذته حطيته بال inventory مالتك؟ teleport to انت الوير. والله تدري حتى مالتك اقوى من مالتي، بس انت مالتك شغيل. هذا مالتك شو اسمه؟ يطير من قوي. شو اسمه؟ تعال تعال اكتب لك Enderman، بس كون تحصل لك مالته العين، حتى لو حصل لك عين يعني عادي او عين واحدة. تعال تعال. بس ما عنده عين. الصوت قبل كنت اخاف منه، هذا ما شو اسمه. اوه لقيت هذا شو يسمونه نسيت. فرقني. والله وين راح؟ هذا اللي يطير نسيت اسمه. ما حتى انا ما اعرف اسمه. انت وينك وينك؟ انتظر. دب علي block. محتاج. لا ما كتله. اوقف لي. اسمه جاي يشرد، اوقف عندي bow. شنو؟ ليش ما دبلة؟ منطقة. طلقة وحدة نحرته. يموت بسرعة، يموت كلش easy هو. اقتل ذولي دواعش خنازير. شنو حصلت له؟ لا؟ لا طيب. منطقة انا مسوي مال تخريب، شلون هيك حاط بلوكتين انا قاعد بيها دائما واظل اكتل وما يقدرون يدخلون من بلوكتين طوال. ان شاء الله يستر من جوز تحب الله واستشهد. ما جاي احد. لقيت هذا شو يسمونه؟ حصلت عين، تعال منطقة ما يتسرع. اقف هذا ما خليك تطلع الوحش. تعال بس مرتضى ادخل للبوابة. لا بوابة. مرتضى تدري شنو وين؟ وين؟ هي هي. بوابة. ايش شنو ما ادري تيهت؟ وين هي. صدق تحكي؟ ها؟ شنو تيهت؟ غير تسحبتني، ايش مدريني والله. هاي طاني عين، طاني عين، طاني عين. حتى انا، حتى انا. قتلت واحد ثاني وما طاني. شلون؟ هم قتلت واحد ثاني وما طاني. لا ghost مرتضى، لا. هذا. بوابة ال Nether، ال Nether ايش بيك؟ هاي البوابة العادية مالتنا هسه هاي خاب. ما تقدر أدري. تندل مكانها لو ما انتبه، ايش مدريني. السالفة. يلا تعال تعال انا راح اسحبك. مرة ثانية وين؟ اوه هم طاني عين هذا. هم طاني، هم طاني. صعد صعد. هذا هم واحد، هم اثنين، هذا واحد. هم طاني عين. رده ما ادري ايش قد ردنا واحدة كان ما ادري ايش قد. أربعة. تعال. بلوكتات، بلوكتات. مرتضى الاحداثيات نسيتهن. ما مصورات، ما محفوظات بالتليفون. والله. كلاوات. شنو عارف؟ كلاوات إذا. مرتضى راح اسوي teleport واجيبك هنا. 1 2 4 4 -45 -1 3. اريد اكل. وقف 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 وقف، لا تسحبني، خل اخذ من هذا. موجود موجود. ما تحتاج مرة ثانية. gold خيولي. والله عندك اكل؟ لا. مرتضى، قد عندك diamond؟ بس انا عندي 7 diamond، راح اسوي بيه شيء. عندي 8. اسوي بيهن اشياء. شوف راح اجيبها. جهز كل شيء، جهز كل شيء يعني، اكل ها خليه مالتك ها كل شيء يعني. مرتضى راح اسوي هذا، راح اسوي لا لا هذا سوي بوك. شو تقول؟ بس لا بس لا بس ايش قد عندك iron؟ عندك ايش قد هواي؟ عندك 32. هذا التطوير اقدر اسوي؟ ايش قد دامتين وكتاب. يلا تعال تعال مرتضى. هذا السيارة اطبخ فيه لحم وهاي. هذا smoker. مرتضى اجيبك يمي لو لا؟ بس وقف وقف، هذا smoker يصير اطبخ فيه اكل عادي؟ اكل ايه. مرتضى يلا بسرعة. وقف خل اطبخ. 9 زربة كل ما اريد هذا. يلا عندي 3 عيون. شو تريد؟ شنو السالفة؟ والله؟ مسافتي مطولة، اريد اطبخ هواي اكل. والله يلا على راحتك، انا جاي اكسر obsidian. سوالف تطوير ثانية. والله العظيم عندي وايد سوالف بطور. جيب لي bow من يمك، عندك لو لا؟ عادي bow. ما بي اي شيء. اي عادي كل شيء ما بي، بس كون هذا مرتضى. لا شنو بس اريد كل شيء كل شيء اريد. لا تقدر تطلع. عندك هذا، عندك خشب عوادين، عندك اكيد عندك يسمونه شبكة عنكبوت. ايش قد احتاج؟ اظن 2 3. بس عشان ذبيت باللافا. تسوي bow ثاني اطور. هاي لقيت. يلا شلون هو يصير؟ نسيت. ما عليك بس جيب لي اياها الغراض. هاي الاغاني مشغلها متشاكل الاغاني اصلا. راح اخليها يعني انت مشغله صالة نفس الشيء. سبحان الله. ناقصني كتاب مرتضى، راح ادور مال كتب. هاي لعبة مال برشلونة صايرة؟ عادي انت مش انت برشلوني كح. ايش قد مرات اتفق ويا نفسي عمود اشوف كل اللعبات اللي تصير، ما ادري اتفرغ الها وافرغ وقتي واحضر نفسي، تالي تصير ما ادري شو اسوي. نعم انساها اضرب على يوتيوب وانسى. انت تريد خلاص اتذكرها اقول هو نسيت اشوف اللعبة، اروح بنهايتها اشوفها. ترى تدري مرتضى من الكتلة نحصل مثلا 60 level هيجي. 60 خلاص بالقرآن ب60 هيجي. شو اسوي معنا؟ بس كل واحد يعني وإذا أنا أكثر واحدة يحصل 60. ترى هسه أقدر أسوي، أقدر أسوي bow، راح أسوي أنا. بس وين مالات التطوير؟ يلا ما بقى شيء بس 30 بوتيتة. بس بتحكي طبخت stack ما ادري اكثر، طبخت لحم. شنو السالفة؟ يقول راح يصير حصار. والله طبخت اكل مال سنتين. شنو السالفة؟ انا عندي بس 32 بوتيتة وكلش متكفي. وين وعندي هنا همه بهذا ال chest. يلا همه امانة يعني اكيد همه تعطيني. اكيد. 50 كتاب زين لحد الان. راح اسوي هذا التطوير، تدري لو لا؟ لا. أوه، منين اجيت؟ مرتضى ما ادري منين اجيت. راح افتر. عندك فراش تنام؟ لا ما يحتاج. شنو تنام؟ تنام بال End؟ شنو؟ تجي صدق؟ ها؟ تنام بال End؟ عندي ليل. يلا خلينا نشوف زومبي هذا بينقطع على خير. شو اسوي شو اسوي؟ قبل شنو القرية؟ خرب اظن لو تسوي zoom. ذيك ما ادري قرية كذا هناك على الجبل. اي قرية، ادري قرية. كمان رحنا لها مو؟ ما رايحة لها من قبل. جيب لي خشب وياك، كون هيك هواي. خشب عندي ما عليك. هذا ال bow سويه هسه اروح اطور لابس زين بذاك الوقت جبناه، تدري لو لا؟ ها؟ هسه احتاج لابس وقرصه. تقريبا عندي stack ما ادري اكثر من بتيتك مو غير. والله شنو السالفة؟ شو سويت؟ مرتضى ها؟ شو عندك iron؟ انت سوي كلاسي. هسه شنو كملت بشرفك؟ تعال احتاجك. هسه ما بعرف. يا مرتضى شو تسوي من اكل؟ ايش فيك؟ والله حرفيا عندك خشب، جيب خشب، جيب خشب. كسر خشب، جبت لك هذني. كسر خشب. انا هم يمكن اجي يمك لو لا؟ لا ما ابغى شيء بس هاي. الو. شنو الو؟ احسن. ها يلا تعال جاي نلعب ماينكرافت. حسين وياي انا وياه جاي نلعب ماينكرافت. ما ادري يلا تعال، يلا تعال ديسكورد. مرتضى منتظرك ها. لا خلصت انا. ايش تريد تجيب لك وياك؟ ها؟ جيب خشب، جيب خشب. خشب عندي. ايش قد؟ stack. يلا اسحبني. ولا هاي اشياء محرمة عندي. spawn هون. لا يلا عادي عادي. كيف تستخدمها؟ teleport هو انت اريدك وين الي تعال. تكتير الخنزير ليش خليتها بنفسي؟ اعطيني اريد انحرق. اعطيني مرتضى. شطي. اعطيني iron ات كلها، كل ال iron ات اللي عندك. iron؟ انت ما قلت لي تجيب iron. قول والله. تعال عندي بهذا، يلا بهذا بهذا الصندوق. ادريت ادري، اقول شنو السالفة؟ بعد شو تريد؟ مو قلت تريد bow؟ لا هاي سويتها، انا سويتها. بختك. هاك تعال هذا ال bow مالتي قديم، اذا تريد هم انا اسوي. اذا تريد تسوي نفسك راح مطور وعندك سهام اكيد غير. لو بس سهم واحد. إيه. لو سهم واحد عادي. زين هذا وين ودي هذا الفيطي؟ الثاني شنو؟ هاش اللي يختلف crossbow هذا. ذبه ذبه حتى لا ينحرق. يعني ال bow احسن؟ طبعا مو احسن بس مالتك احسن تطور. يلا خلينا نروح لل End. رب يصير يا رب. مرتضى يمكن ما تصير. لا هذا anvil هذا نسوي. نستضيف اشياء. عندك ثلاثة عيون تريد؟ لا لا ما هذا power شخيله كتاب. اوه يا power شلون كان ما ميت. level اته 5. مرتضى موت نفسك تقدر ولا؟ يا 16. جد level ه. تعال تعال هناك، تعال تعال بالزاوية. وين غراضي؟ ذب غراضك، ذب غراضك يا okay، أخي، هسه خليهم بس صندوق. Enderman. خلي غراضك اللي تحتاجهم كلها. بس هذا الباع مرتضى جربي مالتي. شلون؟ هذا راح نخابر. سيف رجع لي مالتي. مرتضى وينه؟ شلون حسين؟ رضا وينه؟ ما ادري ليش. الا ترى ما تأجل الدرس، لا ياخذ الواهس ويروح هسه لمحمد. كان راح هو ولا شلون؟ اب ربك. والله راح. توه؟ والله. راح نخابره. مرتضى انقذني. مرتضى طاحت باللافا. لا بربك. مرتضى طاحت باللافا. ايه ما تدمج. ليش؟ ليش ما صار؟ صدق هذا اكتر روحي؟ والله بس تعال ذب غراضك، بس ذب تروح على مود هذه الدمجة. والله اوقف ما يكفي. حتى خلي اذا هاي البقية هناك. بلاك ذاك بس تدوعه ما اخذت انا سيوف عاد بقيها ما راح اخذ انا، بس اخذ البلاك. ها شلون؟ يلا شو يسمونه؟ شلون اكتب؟ شلون اموت؟ تعال تعال يلا. ذب لي رضا ماي، راح خل وما أغرق. يدري بروحه. ذب لي ماي. تعال شنو؟ ذب لي ماي هنا خل اغرق. انا قلت لك انا عادي. شنو عادي؟ والله وما يجي XP. احرق نفسك باللافا. تغير السادة عليه سوالف تدري هسه خل تسوي؟ اغرق بالاحتياط، خل اغرق. حط لي والله ماي. تسوي لي بث. موجود بس بيتي. مرتضى يغرق. سابوح مرتضى. سوي لي ديسكورد بث محسن تسوي لي. يعني انا هذا البث يقطع ويا لا الصوت. لا لا اجل؟ جني جني جني. وين ودوني بالقرية؟ يسحبني يسحبني. وعيني. ما اقدر. ما اقدر. شو اسمه؟ شنو هاي؟ شو دقت الجرس هاي مال القرية تخبلوا. انا حركته. راسك اللي مجعمر. ها؟ تروح جوال اخ. سحبنا حسين. diamond وحده سوي بيها اي شيء تريد. diamond وعندك 6. بس صبار منين جبته؟ من هناك. ادري مبينه. مرتضى تعال هسه شو تسوي انت؟ راح اذب القرار ما احتاجها. ذب هذا ذب هذا هذا بعد شنو نجيب البلوكات؟ مرتضى هاك هاك تعال هاك هاي diamond. diamond ايش تسوي؟ تسوي درع. عندي انا 8. شنو 8؟ عندي 8 diamond. اي تسوي بيهن دروعة. هاك خذها خذها والله تسوي بيهن اي درع تحتاجها. 4 هاي 5 مالتك ذبيتها. وين؟ عندك 8 من دون مالتي لو لا؟ لا اي من دون مالتي. إيه. يعني تقدر 9 تقدر تسوي هذني. رجعت خذيتها. احذية حذاء شنو السالفة؟ تقدر تسوي حذاء وتقدر تسوي ها مال راس قبعة. حذاء وخوذة. اي حذاء وش تسوي؟ الحذاء شنو شو تسوي بيهن؟ لا شو تريد؟ مو زين؟ حط لك هاي طورهن هنا، او ما حتى ما يحتاج تطورهن، بس احذية. سويت، يلا. يلا مرتضى، مرتضى، تعال تعال، سويت، ها هي البسها، ما اقدر، راح اخليها. هم زين، ترى دمجات مالت الخوذة. اي ادري، اكيد. بس والله تضبط وضعي. اعطيني اكل، بوتيتات، بوتيتات تكون محترقة. نعم. يوم 60، وش قد عندك انت؟ بس لا تقول stack. ها، عندي stack يعني، بس عندي هنا بال stack وهنا نص stack. شو عندك؟ شنو اعطيتك نص واحد. يلا مرتضى. عندي بعد هو. مرتضى جهز، اعطيني صدق، اعطيني مرتضى، مرتضى صدق، اعطيني bow بس واحد، بس سهم واحد، سهم سهم سهم، بس على مود ال bow مالتي يسموه infinity، بس احتاج واحد. واحد يسموه، اعطيتني واحد اقدر اسوي حتى انت مالتك هيك. يلا مرتضى، واحد، متجهز؟ ما تقدر تفلش، يلا واحد. يا مو شو الشكل؟ بس اوقف، متجهز لو لا؟ بس اصبر اصبر، شنو لا؟ ما متجهز نفسيا، يلا. واحد، لا تتحرك، اول ما هاي لا تتحرك، يلا ادخل، لا تتحرك، 9 9 9، بالك ترى عادي يذبك. لا مرتضى، لا تجي يمي بشرف. لا لا، طقيت دمان، نسيت بالغلط، طقيت بالغلط. لا تباوع، لا تباوع. Ender Dragon، Enderman هذا الجوال. ما اعرف، لازم تكسر ذني معناته، مو؟ ها؟ جيد، اذا طلع معلوس. كسرت واحدة. شنو هذا ال aim؟ ليش ما اصعد انا نكسر؟ تقدر عادي، هو احسن. هو شلون لا يطيرك؟ تباوع. اذا يطقك يجي يمك وهاي، مو؟ لا. خلنا نصعد لنا حسين احسن. الله، شوف جيفي، شوف سوت بدمه، اوه. سوت دمه نص شنو بسيفي. السالفة؟ شوف سوت بدمه، والله سيفي قوي، حركته حرق. بلش ذني هسه، ترى يرجع هسه، يرجع بثانيتين. هو هي بيهن غير؟ ها اي خير، شوف جاي يهيل. راح اصعد فوق وحده، وهذا شو تقول، اكسرها لو يطيرني؟ ها؟ كيفك احسن؟ لا عادي، ما يطيرك. خاف يشمرني يسقطني. كسرتها. تعال تعال، انزل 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 انزل، اقمز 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 مرتضى، اقمز على الماء. وين؟ هذا جواك جواك فيت. الو. انا اقدر اذب ماي جوي، بس ما اريد اخاف. شوف رجع دمه بقى، رجع دمه. قلت لك قلت لك. رجع دمه. بس اخرب من ترى صرفت دم. شنو تسوي انت مرتضى؟ شنو انت؟ ملك والله ملك، شنو نسيف عندك؟ قاعد لو ما يتقندر. طلع احسن صار نسيف لسانك. شنو، مو بعينك؟ الو الو. دماغ شنو يعني، يعني ما استاهل؟ لا لا، تستاهل تستاهل. راح اصعد اسوي هذا، راح اكسر ثاني. طيح. تعال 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 يا عمود، شو اسمه؟ متت. لا بربك. مرتضى بالقرآن teleport هو يسمونه انا وير الك، تعال لا لا راح، شنو هذا منين؟ لعيب. شنو هذا ماي؟ ذني اشياء، ذني ذني ذني، تعال. وين وين وين؟ ذني ذني. استغفر الله، شو متت ولك. طيرني. طيرني. هاي الثانية. طيرني الجوائز. حاجة، الله الله الله. لا تدمج ما مدمج، مو ما دقوا بيه، طاني عين غير هي اللاعب، ايش بيه؟ ما هي غير لازم تاكل. شنو هاي؟ خليها هي. انت طقيتني. اعطيني مجال. لا خليها هيك نشوف. عندي معرق انا حتى هنا. خلينا هي اخذ راحتي. تعال خل حرقه، تعال خل شقه، تعال حتى اللي هي والله هي قاعد شو تقتلون؟ الو الو تنين راب بعد المن انزل هي. منو انا ويا مكسب ارجع لك. لا لا شنو هذا؟ شنو مرتضى دا يكسر لي، كسر لي مرتضى. وخر شلون والله شلون اكسر لك؟ يلا اقتلني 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 وكسر ارجع لك. يلا اكسرها، تعال تعال بساعة رسما يلا. بس اوقف teleport انا ويا كسر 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 كسر. يلا روح روح. شنو السر هذا؟ يلا شد حيلك حسين. كسر كسر ذني مالاتي. وين يا هاي النوم كان بالله؟ انا اصعد لها هسه واكسر، عندي هواي ستاكات. ما نبغى عليك، ما نبغى عليك. حتى انا ما جاي ابغى. ايش بيهم تقوم بيه؟ حتى انا. والله بيهم. الله بقيت سيف. راح اكسر هاي حسين. الو شغلة Java Edition لو يا هي؟ حسين جاي تكسر بيها؟ ها؟ حسين جاي تكسر بيها؟ ما بطلع شيء. راح كذا اثنين طوق. كان قليل. بس اكثر ما اكسر. ادري. غلط كسرت. شنو هاي لاك؟ طيحوني ولحقت على نفسي. هاي بعد اثنين راح اروح. شفت؟ هاي بعد واحدة. شوت؟ الو طقت علي وانفجرت. جيبني يمك جيبني يمك بساعة. حسين كسرتها وموتتني. شنو اي طبعا تموتك. شو تحكي صدق انت؟ ها؟ تحكي صدق؟ شنو هاي اول مرة تنفجر شلون؟ teleport بسرعة بسرعة. ايوه بعد كان زومبي دمجوني. teleport انت لي شلون؟ صعدت قلتي فوق؟ شنو السالفة؟ والله تعال تعال تعال. طيب لكات طيب لكات. هاي دبيت لك انا ما راح اموت مرتضى. الخرا هاد لاحقني ما ادري وين. ما يكفيني ما يكفيني ما يكفيني. شو تعال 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 ارجع. ما يكفيني. تعال تعال. جتني 14 من ايش قال؟ ما ادري هاي هذا جاني ال Enderman الخري. راح اموت. وينك يلا؟ تعال انت تعال، انا وين اقدر اجي لك؟ انا هذول ملاحقيني ما ادري وين ما اروح. كسر لي كسر لي. That's. هاك هاك هاك، stack stack. تعال تعال. ما اعطاني، اعطيني. اعطيتك. هاي شنو؟ اعطيني heal وياك، اعطيني heal، اعطيني heal، اعطيني هذا بسرعة. ليش ياخذ؟ ليش انت تاخذين؟ هاك اخذ ال heal، اخذ ال heal. جاي انت تاخذ، جاي انت تاخذ. امان امان، دير بالك لا تروح. شوف هاك اخذ ذني، اخذ ذني، راح يجي لك من بعيد. جاي تاخذ؟ ايه اعطيني heal، اعطيني heal، دمي block. متت، حتى انا متت. مرتضى شلون نرجع؟ شلون نرجع؟ لا بربك. والله teleport. شنو مرتضى؟ عندك الاحداثيات؟ عندي احداثيات. دني البث البث، ارجع على اخر شيء البث وانا احنا كنا قاعدين. موجودات عندي الصورة، عندي الصورة. ال loot بس لا يختفي. سالب 5 4 5 سالب 1 3 9 7. والله easy. كان كتله بدون مغامرة. بس انا مرتضى هاي كون احنا مسوينها يعني من قبل، كون من قبل يعني. يا شلون كسرتها؟ فجرت عليها وكسرتني شلون؟ دربه مرتضى، اخذ بلوكات، اخذ بلوكات قبل لا تروح. منين اجيب بلوكات؟ حتى انا منين اجيب؟ اخذ من صندوقك يا رب، من صندوقك. هو وين الصندوق؟ Teleport، هات ال teleport مرتضى، اسوي teleport. سوي لي، ماكو فايدة، ما اقدر اسوي شيء. شو السالفة؟ زين انا حاط بلوكات. جيب لي سيف. اعطينا بلوكات، اعطينا بلوكات. السيف هذا عندك؟ بقى عندك؟ سيف هذا هم زين، هذا راح اخذه. اي السيف مالتي القديم. راح اخذ دروع، اخذ دروع مكفلشة عادي. قديمة. انا مو بس لموت لا تموت، بس على موت لا تموت. اعطينا بلوكات، اعطينا بلوكات، اعطينا بلوكات. بسرعة بسرعة انا اروح. ما عندي هواي هنا. رايح انا. رايح يا علي. شنو السالفة؟ شنو المطلوب؟ الصندوق. شوف شلون هيا. كسرنا كسرنا. ايش يكسر لي؟ تفلش هاي، تفلش هاي، صدق تحكي. هاك هاك راح افلش خشب. تعال. لا مو خشب، اريد هاي فوق. اول ما تشوفهم ذول القواويد الخري. هم هذول المغثة خرب. غثيثين؟ اركض لاعبي خرب مني. زين هسه مش مدري وين لوتي، يلا رجع. انت حصلت لوتك؟ حصلت. لا اله الا الله. هنا هنا تذكرت هنا. بس كمان ما يختفي. اختفى؟ لا لا. لا ما اختفى. هو شلون كسرت انفجار وقتني؟ كانت تنفجر يا مرتضى يطيرك. لا لا ايش قد كسرت ولا دمجني دمج واحد دمج. ليش هاي هيك؟ لا انت مو باع فرق، انت ماخذ بوتيتك طايحه. هسه تعال تعال. مرتضى تعال. وينك انت؟ وينك؟ وينك مرتضى؟ تعال هاي البوتيتا ما تاكلها. ليش؟ ما ادري. شنو شو وقت اشتراك؟ ما ادري خلص زين رواتب بس. انت ما جاب. انا بس راح وصلنا راح قتله. غفر الله فد غسلت ولا الاندرمان. ليش تروح له؟ خذ لك سهم منه. خاف. تعال مرتضى تعال انزل انزل. سهم سهم. سهم شنو سهم؟ مرتضى ذب روحك ذب روحك، ماي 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 حطيت ماي ماي. والله اني ذكي. يلا مرتضى ذب روحك ذب روحك بسرعة انزل مرتضى. شنو؟ ذب روحك ماي، حطيت لك ماي، هذا جاي يدمج بيه. وين الماي؟ بالقاع. ادري قاعد تسوي بالسماء. غير التسل، ذب روحك ذب روحك، يلا اقمص. طقني الجوال، ما ادري هو طقاني وانا بالهواء. تعال تعال تعال، وين اكلك الماي؟ ها؟ تعال تعال، اكلك اكلك. لا عندي. الثخرة بحطهم. اكل اكبر ما مخلي ترى. عندي اكل عندي. وين درى؟ تعال كتلة تعال. سيفي طقته طقه وصلت ال damage مالته كله. حتى انا جاي يدمج، هذا راح يقتلني. مثل ما راح. راح. هذول المغثة خرب جيتهم كلهم جو علي. دمي نسقلب بالقرآن. عمار ها؟ خرب. لا جو علي 500 واحد. جيبني يمك. جيب teleport. لا ابني على نفسي يجون يطبون وياي. خرب مغثة مغثة. وخرت على نفسي قفل. هذا مو loot ي كله، وين البقية؟ هاك هاك، انا اخذت منه. من تنزل اللعبة راح اجي. هاي مالتك، هاي مالتك، هذا ال shield مالتك، هذا ال book مالتك، هذا هاك هاك، كل شي تريده. شو اسوي هنا؟ اعطيني سهم، اعطيني سهم، اعطيني سهم بشرفك، بس واحد. هيا هيا. والله شوف بالبث شلون مطلوني. تقول قاتل اهلهم. طيرنا، شنو هاي؟ شنو الاضراب هذا؟ شنو ال Enderman يموتون يشوفون ابوهم وين جاي يموت؟ انزربوا على ابوهم. تعال خل كتله، بعد هو ما يقدر heal غير؟ لا يقدر، بعد وحده. ترى شنو اساس صوتي؟ كنا بطيء، تفلشتها. شوف صوتي شوف. حكيت خرب انه مسيح. طقيتك سهم مرتضى. استغفر الله هذا القوات. الله. شلون يهيل؟ شلون يقدر يهيل؟ مو كسر ما ماكو شيء. ماكو شيء. بس خلها يلا اخر شيء حسين، خل نجتمع عليهم كتله. بس خلها يلا. جاي. والله ال XP. لا قبل لا عجل خرا هذا. طبينا بالهاي. شلون؟ لا Minecraft. راح اسوي teleport بس ما راح اجيبك يعني. اريد اروح انا. لا انا كلهن. TP 1 2 4 4 2 4 4 زائد 4 5. جيبني وياك. 1 3 اخذ الثلاث واجيبك. 1 3 9. لا خير انا. انسدت. لا بربك انسدت مرتضى، ما اقدر ادخل بعد. زين عندك level انت؟ ها؟ زين عندك level؟ 2. 3 و3. صدق؟ والله خرب حظك وقته كله. وقته كله. شنو painful. بعدك كم هذا باللعبة. راح نروح. شنو تحذفها؟ تروح راح كيفك ختمناها أنت؟ كافي. اي ختمناها. شنو بعد تحذفها؟ والله ما راح تحذفها بعد، ترى بعد بيها اكو، بعد بيها سوالف ثانية. 21 لحد الآن، 30، 34، 43، 44، 46، 47، 48، 50، 51، 56. هذا ال level. ممكن نسده عليه؟ ها؟ ممكن نسده. 56. يا والله في بشرفكم 60، بشرفكم 60، 60، 61. بعد ترى بعدك مرتضى. كل End City بيها ال elytra، تعرفها ال elytra غير؟ ايه هاي كلش حلو. غير عندنا كم الساعة نروح على برج وطقه بالسيف. شنو هسه ما نقدر احنا هسه نقدر نروح نجيبها. رضا ذكرني قال لي عندك bow. اجيبك يمي، اجيبك يمي. جيبني ايش انت؟ نسيت عندي bow. تعال سن على الوادي يكون ذولي. لا تقتل مرتضى والقرآن تموت اخوياهم. تعال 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 يمي، تعال تعال. كم طالع عينين هذا؟ يطلع عينين اذا هنا مثل الصدر. تعال شوف شوف هاي مرتضى ال End City، شوفها. اي ادري شنو نذبيها عين لازم نخلي العين، نذبيها العين وندخل. اي ادري من هاي الجهة. بس دروع تعبانة. من هاي الجهة يكون دروع. شا ما بيها شي. لا على مالتي شو اسمه. مرتضى عرفت طريقة شلون تدخل، تعرف شلون؟ مرتضى شوف راح اروح يم الطريق كلش واذب العين بطن فيها. شنو وينك هسه؟ فوق باع فوقك. اجي. تعال تعال اصعد يمي، تعال اصعد يمي، بعدين بعين Enderman ذبها بطني على مود نروح للمدينة. اصعد بس اصعد يمي. هسه نروح راح نذب نفس البطن. عندي 7 ابوي. يلا يلا الله. بس نريد نرجع عندنا هنا. هاي شو اسمها؟ اني قلشت. لا لا عوفه عوفه هاي. شوف مرتضى كسر هذا، كسر هاي، اخذها واكلها، اكو فاكهة تطلع لك. اخذ هاي الفاكهة اكلها، كلش طيبة. ايه كلش طيبة والله. اكل لا والله العظيم، لا والله اكلها وشوف والله والله شيء يطلع بها شيء. لا والله. شنو هاي؟ شلون Enderman هيك ونسى. مرتضى خلينا ندور القلعة. مرتضى القلعة على مود نروح ناخذ ريشة. يلا ما صار بس شكتنا بيت تنين ما ادري ايش سوينا. ما قلت لهم مو ذاك. ترى مرتضى القلعة بغير الجزر ذن، شايف الجزر ذني؟ ما تعرف وين. مرتضى بما ان ختمناها راح احاول creative واطير. لا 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 لو خاف تخرب. شو تقول؟ انت تحاول تشوفها وذب العين الها يعني بالمكان اللي دور كل هالمنطقة. اجرب اذب عين هيك لو خاف استشهد اطيح جوا. لا لا تستشهد اطيح جوا، ذب غراضك يمي. او خليني اسوي لك هذا. ابني القندر انا بيمك حاجيك. وينك؟ تعال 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 مرتضى تعال تعال. خرب ام الدودة، شو مسوي لكم انا؟ مرتضى تعال. مرتضى تعال يمي. تعال مرتضى. حموت انا. وينك انت؟ حالك مرتضى؟ واحد والله جاي قتلوني. والله طفرت. والله مو غث ما يزيد بسرعة. ها استشهدت؟ teleport هو انا وين الك؟ تعال مرتضى. توقف وقف. هسه ارجع لك. انا جيت. هاي شنو هذا بعد ياسين يلحقني. مرتضى افتح الباب. مرتضى افتح ها لا. وين الغراض اللي خليتها انا؟ الغراض والله قواوي. شنو هاي؟ ليش يدمج بي؟ ايش هالفقر هذا؟ والقرآن فقريات. وبعدين وياهم وبعدين شلون جاي يدمجوني؟ وين؟ الك. هم يكملون؟ هم ناطشين بيها، هم ناطشين بيها. انت اسمك قتلتهم؟ اظل ابغى جوا. تقتل والله سطرت من الصوت. يا صوت خب ما ادري دوخوني. حتى انا يدوخون شي مضغوطون. لا كل شوي يتنقل بمكان. مرتضى راح ال level كله. والقرآن 62 level. لا والله الليفلات ترى كلش صعب واحد يجيبها. اهو فسوة والله فسوة. فسوة فسوة. والله في تايم تفاكر ما نبوع عليك، ما نبوع عليك موجودة. درج عليك حالك انا نبوع عليك. والله عجبتني الفاكهة. انا من عندي يعتبر مختلف عن هذا لو لا؟ عن عالمنا العادة اتوقع يختلف مو؟ اكيد. لا انا اقول انا مو ذا بعالمنا العادي خلاني الاحداثيات اللي هسه انا بيها يمكن ها مرتضى. تعال نجرب هاي السالفة لو لا؟ تعال يمي اجيبك يمي؟ انت وين هسه؟ انت وين؟ شوف هاي خليها بلوكات بابا على مود ما يقتلك. ما يقدر يروحك. شوف خلي غلاضك كلهن واتحداك تروح لهذيك الجزيرة. ذيك بدون ما تموت. هذيك يعني بندر بير هيك. وذبح هيك. ايش بعيدة؟ يعني شلون وين اخليهن بالله بالضبط؟ شنو؟ ما اعرف انت شو تسوي سوي. تخلي غراضك. اخلي غراضي واجرب؟ زين شلون ارجع؟ شلون؟ شوف انا اسوي teleport يمي. بس وقف خلي ال ender pearl اعطيني وراتك كلها. وانت هذا وخذ لك بس وحده تجربه معي. تبقى ذيك density تفيد. تلقى بيها مال ال elytra هاي مضغطه. اغراضه وتجيب بيها. هواي هنا. هاك ال ender pearl خليتها بالصندوق بس وحده. خذها لك. شنو ترى ذني ثلاثة مالاتي كانوا. اي ادري انا اخذت اثنين وانت اخذ لك بس وحده تجرب. اي اخذت وحده. خلي حتى دروعي. حظك ايش قد خليهن طبعا ترى يريحن شنو؟ يريحن كذا. حط هذا هيك هذا عافية. شوف potato ابويا والله potato. انت حتى درع متفلش. يلا عندي 34 level حسين. ايوه يلا اجرب. يلا جرب. شوف النقس، شوف النقس وين طقني، شوف النقس شمرني من فوق. لا مرتضى شنو راح بدي ارواح ذاك ما ادري ايش قد. شفته؟ ايده شمره وطقاني وشمرني سقطني مرة الهاي. جرب بعد. لا تعال بطن من بطنها كتلة كتلة. خاب كتلة كتلة بيما كتلة بيدي. ليش تكتله؟ ظل ببطن هاي ما يقدر يجي لك. صدق؟ والله ما يقدر. هاي صار واحد مدمج. هاي اللواتات مال ماينكرافت ما اعرفها. ما كان وين حصلت غير طيته مضرب. ما اعرف هذول اللواتات. فاهم ملقلق ملقلق شلون صاير بالبجاك. ليش؟ على مو تندفع ويقتلونك. طق صاحبه الزمان. مدري الدم وين وين زين ما يطلع. وين تريد؟ يا هي هذيك هذيك يا هذيك البعيدة البعيدة كلش. هسه انا خلى هم غراض هسه انا تو هذا راح اقوم زوج قمت كان يجداب روحي ود باش. بس خاف يطقوني ذولي يطقوني. شنو يطقونك؟ اقتلهم اقتلهم ذولي. ما يلا بالغلط طق. قتلتك. اوه بالغلط والله. والله بالغلط بالغلط. teleport انت وين؟ جيت لك؟ هروح يلا. شمرتها مو كل شي ما صار. شنو كل شي ما صار؟ كنت غير تشمرها، كنت تشمرها على يفيتي. لا شمرتها فوق سقاطيك. بس انا شمرت روحي قبل لا ادخل. اي ليش؟ يعني عبالي بساعة توصل، هي تتأخر هي هالقد. تتأخر طبعا. انا شو اسويها وهذا ما اسويها، جيبني جيبني. هي مو سريعة شلون هيك تأخرت؟ غرام. شايف skin ي لو لا؟ ما اتوقع. تعال شوفي، تعال شوف skin مالتي. وين؟ شنو هذا؟ من الساعة شفت هذا وجهك. كنت اروح والله. والله حسين فصل. اعتقد كافي، حتى البث صار طويل بعد كافي. تم التنين.